السلام عليكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير وصحة ان شاء الله. النهارده انا جبت الباميه يا حبايبي وغسلتها غسله حلوه. تحطوا نقطه خل مع الميه عشان اي حشره كده هتقف على الباميه كده الخل ايه ينسفها خالص. وكده حطها كده في الهواء تنشف، وهروح ايه اقطعها وهوريها لكم باذن الله. كده حبايبي نجيب الفرخه كده من عند الفراجي ونغسلها غسلة حلوة. دلوقتي حطيت لها اللهم صل على سيدنا محمد ملح وسكر وليمون ونقعتها يمكن ساعتين كده، واروح اغسلها غسلة حلوة. وايه مش هيبقى بقى ريحتها. وحطيت الليمون اما تغسليها بعد كده وتشطفيها ما شاء الله مش هتلاقي لها ريحة زفارة خالص. دي اهم حاجة عشان تاكلوا ايه الفراخ بنفس كده. بصوا انا نقعها ازاي، بصوا الميه اللي تحتيها كده بالدقيق بالخل بالليمون بالملح بالسكر بكله، تبقى كده لما تيجي تسلقوها هتبقى طريه كده وطعمها خرافه. هروح كده ايه اشطفها شطفه حلوه واوريها لكم باذن الله. فلفل اسمر وبهارات وحبهان. بسم الله الرحمن الرحيم. ده للشرب. وكده يا حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم. جزر بصل طماطمايه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. الفرخه بعد ما خليناها في المحلول اللي قلتلكوا عليه شطفتها بقت قشطه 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 جميله جدا جدا. الميه غلت مع التوابل نحط الفرخه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الفرخه كده تشربوا شوربه اخر حلاوه حلاوه حلاوه. تغلي غلوتين ونهدي النار كده ونغطيها. الفرخه كده لازم تكون النار عاليه. اول ما تحطوا الفرخه لازم تكون النار عاليه عشان ما تنزلش ميه على الشوربه وكده. لا كده تمام التمام. نهدي النار شويه عشان ما تكبش على البوتاجاز ونبهدل لنا الدنيا. ونعمل شويه باميه تمام التمام. يلا نشوفكم بخير. كده اخر حاجه نحط ايه الملح. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاجه الملح غلوه ونطلعوها حبه وحبه. ايه جماله يا جماله حلاوه كده. طعام الرز ايه رايكم؟ يتاكل قبل ما يستوي. نحط بقى الميه على 4 كوبايات ميه على 4 كوبايات رز على معلقه صغيره ملح. خلاص الرز استوى. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا انتوا عارفين ايه معلقه السمنه المشهوره بتاعتي. لازم حتى لو حطيت سمنه في الاول احط سمنه في الاخر ختامه مسك ان شاء الله. كده نحط بقى ايه نقفل عليها البخار ونحمر الفرخه. يا حبايبي حطيت السمنه نحط ايه الثوم بالكزبره بالفلفل كده تبقى طعمها جميل للباميه البيضه كده. جميل جميل. الثوم بقت حمرا. لا مش صفرا ذهبي كده. قبل ما تتحرق وتمرر نحط ايه الشوربه كده. الشوربه نصفيناها. بسم الله الرحمن الرحيم. يا جماله يا جمال الباميه وحلاوه الباميه. بصوا الجمال. بصوا الخضار بتاعها صفحه لسه جايه من الزرع تماما لسه جايه فورا. بصوا الجمال. الشوربه كده ايه نحط الباميه ونقول ايه بسم الله الرحمن الرحيم على الباميه. بصوا الحلاوه اوريكم الحلاوه. بصوا الطعام ما شاء الله. بصوا الحلاوه والشكل جميله جدا جدا. صحتين وعافيه عليكم ان شاء الله. الباميه حبايبي البيضه الخفيفه كده الصيفي ورز حبه وحبه. ودي عملت الفرخه كده وحمرتها كده عشان تبقى مقرمشه. وده العيش الحلو الشمس ده جايين هديه. وتفضلوا معانا
ولايكات وشيروا الفيديو، واشوفكم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.